هورسجات، جوبا، أمين، هاك معايا ومالك، كلهم يوتيوبر توانس. أما جرب اسأل أي واحد: أعطيني واحد من اليوتيوبر التوانس، بالطبيعة ماهوش باش يجاوبك لعدة أسباب. من أكثر الأوقات اللي كان فيها يوتيوب التونسي مزدهر 2017. Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. تو فتش حتى في ال recherche ماكش باش تلقى شي بخلاف الموزيكا اللي عاملة buzz وضاربة في تونس. بقية ال contenu الكل ماكش باش تلقى شي كيما قلت لك بخلاف الموزيكا، عكس قبل او في الفترة هذيك وقت اللي كان ياسر content او اللي نسموها تو العصر الذهبي اللي كانت ما بين 2015 و 2020، ومع تنوع المحتويات وقتها، خاصة المحتوى الفني كيما مخك عجة وسيف وهورسجات اللي كانوا يقدموا الحياة اليومية بطريقة ساخرة في فيديوهاتهم، كيما فيديو سيف هذا. تجيب لي شربة، يمين صدق بعد الشربة، ناكل صدق بعد الشربة هكا باذن الله. لا لا، واذا كان مش نحكيو على البروفات والاساتذه والمعلمين لازم نبداو بروحنا قبل، احنا تلامذه، ونحكيو على النظرة بتاعنا للمعلم. لاحظتوا لا، انا ندعم اللباس التقليدي. لا لا، ما شوف، ندعم اللباس التقليدي نتاع بلادي راهو. لا يعني لا باهي ولا، وكانك تحب تخرج تو نمشي انا وياك نهار السبت نحوسوا نعملوا حتى كعبات فريكاسي كان تحب. الواحد مش يرجع يعمل فيديوهات خير ها. وعندك ست الفيديوهات بتاع مخك عجة اللي يحكي على الكبر. C'est bon، عملتهم صحاح الكل، عملت كيفك، برا مشيت بلاصتك تو يعيشك. مالا ترانتينو جابوا معايا ناسي وحبابي جبت. لا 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 لا، ديما وماستا والعباد فدت منها، يزي معناها. يا وجهك، اسمع اسمع، ركز. ناسي وحبابي جملة واجاو نعملوا حملة. قداش créatif. في الدنيا هذه شباب وشياب، فما حاجة عشتوها تعرفوها هي العمر، هي حاجة مقلقة برشا. وشاءت الأقدار أن أكون من مواليد التسعينيات، ورأيت الإرهاب يترعرع وبوكيمون يضرب وكان الأوريزون ما زالت تمشي. شبيه صوتك عندك؟ حكيت على الفني واليوتيوبر هذوما، اكيد راني باش نحكي على خنشور، واحد من اقوى العباد اللي يعملوا في المحتوى هذا، مستحيل تلقى كيفه في حتى بلاصة.